هسه كتائب الحمزة تقوم باطلاق صواريخ كاتيوشا بالخسفه على كلاب الدواعش الانذال. هذا ثالث صاروخ بعون الله. الحمد لله طيرنا صاروخين، اصابه مباشرة، وهاي الاصابة الثالثة بعون الله تعالى. وبعد عندنا واحد، اي هذا بعد ما طلقناه. نكمل ان شاء الله. نطلق هذا الصاروخ وراهن الرابع. كملوا؟ ما رجعنا، ما زال قاعدته ما رجع عليه. هو ظل على قاعدته بوري البيت. ما انت قلت لي شو بدنا نسوي. بذاك هو من اللي جابني من الصبر، هو من اللي جابني من الدواعش اصلا. هو هسه راح نقوم باطلاق صاروخ كاتيوشا على معاقل الدواعش باذن الله. اخذناها من عندهم بنطلقها عليهم. والحمد لله القناص تم معالجته وقتله. الحمد لله. هاي كتائب الحمزة. لا وين باسل؟ الله اكبر. سجل لي جاي. سجل لي قبل ما اقف. هذا الصاروخ على داعش من ابطال الجغايفه وابطال ابو محل ان شاء الله، وان شاء الله بقلب داعش. ان شاء الله. توكل على الله. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر.